فقالت: أخي قف لي قليلا، انزل لي عن فرسك، اكشف لي عن صدرك ونحرك. فقبلته في صدره ونحره، ثم وجهت وجهها نحو المدينة وقالت: السلام عليك يا أماه يا فاطمة، ها قد نفذت الوصية وردت الأمانة وسلمت الوديعة. وأية أمانة وأية وديعة وأية وصية؟ إن أمي فاطمة الزهراء عليها السلام قربتني منها ساعة وفاتها وقبلتني في صدري ونحري وقالت: هذه أمانة، هذه وديعة، هذه وصية. بنيتي زينب، إذا رأيت ولدي الحسين وحيدا بأرض كربلاء فقبليه في صدره ونحره نيابة عني. فبكى الحسين عليه السلام وبكت زينب معه، فجاء النداء من السماء: ولدي حسين قتلوك وما عرفوا من أمك وأبوك. فرد الحسين أخته وانقلب للمعركة وقاتل الأعداء. فحمل على الميمنة وهو يرتجز: الموت أولى من ركوب العار، والعار أولى من دخول النار. ولا زال يقاتلهم ويجندلهم ويكثر فيهم القتلى، حتى حمل على الميسرة وهو يقول: أنا الحسين بن علي، آليت ألا أنثني، أحمي عيالات أبي، أمضي على دين النبي. ولم يزل يقاتلهم حتى قتل منهم مقتلة عظيمة. فصاح ابن سعد: ويحكم، أتدرون من تقاتلون؟ هذا ابن الأنزع البطين، هذا ابن قتال العرب، احملوا عليه حملة واحدة وإلا أفناكم عن آخركم. هيا! فحملت عليه الألوف وازدحمت عليه الصفوف، وافترقوا عليه 4 فرق، فرقة بالرماح، فرقة بالنبال، فرقة بالحجارة، فرقة بالسيوف. دار العسكر على حسين يا حيف، ناس بالرماح وناس بالسيف، يشبه دورها على الليث المخيف. بياض العين بصبيها يتدور، وبينما هو كذلك إذ رماه أبو الحتوف بحجر ملعون، فوقع في جبينه: أيوا حسينا. فرفع الثوب ليمسح الدم، فبان بياض صدره، فأقبل السهم المثلث فوقع في قلبه. الله أكبر. فرفع رأسه إلى السماء وهو يقول: اللهم إنك تعلم أنهم يقتلون رجلا ليس على وجه الأرض ابن بنت نبي. ثم أخذ السهم وأخرجه من قفاه الشريف، فانبعث الدم كالميزاب، فوضع يده على الجرح، فلما امتلأ الدم رمى به إلى السماء، ثم وضع يده على الجرح ثانيا، فلما امتلأت لطخ به رأسه ولحيته وقال: هكذا أكون حتى ألقى جدي رسول الله.
وأنا مخضوب بدمي. فعند ذلك طعنه صالح بن وهب على خاصرته طعناه، فسقط عن فرسه على الأرض وهو يقول: بسم الله وبالله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله. ثم جعل يجمع التراب كالوسادة فيضع خده عليها وهو يناجي ربه: صبرا على قضائك وبلائك يا رب، لا معبود سواك. وجده ومحمدا وأبته وعليا وغربته وقلة ناصراه، أقتل مظلوما وجدي محمد المصطفى، أو أذبح عطشا وأبي علي المرتضى، أو أترك مهتوكا وأمي فاطمة الزهراء. أيها القوم، من ينتدب إلى الحسين فيريحنا من أنينه؟ فابتدرت إليه الفرسان، وكانوا كلما قربوا رمقهم الحسين بنظره فيولون هاربين. مر الخيل والرجال أن تهجم على مخيم الحسين، فإن كان به قدرة على النهوض نهض، فإنه صاحب غيرة وحمية، وإلا فأنا الذي آتيك برأسه. فهجم الجيش على المخيم: يا غيرة الله يا رسول الله! فتصارخت النساء وروعت الخيل الأطفال، فتوجهت زينب سلام الله عليها إلى التل الزينبي: ليت السماء أطبقت على الأرض، ليت الجبال تدكدكت على الساحل. اليوم مات جدي المصطفى، اليوم مات أبي المرتضى، اليوم ماتت أمي فاطمة الزهراء، اليوم مات أخي الحسن المجتبى. يا بقية الماضي وثمال الباقي، ملاذي حسين، نور عيني حسين، إن كنت حيا فأدركنا، وإن كنت ميتا فأمرنا وأمرك إلى الله. ثم انحدرت من أعلى التل نحو المعركة، وهي تقوم مرة وتقعد أخرى، حتى وصلت إلى الحسين عليه السلام، فهوت بنفسها على جسده وجعلت تقول: أأنت الحسين أخي؟ أأنت ابن أمي؟ أأنت حمانا؟ أأنت رجانا؟ ولم يسمع للحسين جواب، إذ أن الشفاه الذابلة والعيون الشاخصة جعلته مشغولا بنفسه عن روح قلبه زينب. أخي، بحق جدي إلا ما كلمتني، وبحق أبي أمير المؤمنين إلا ما خاطبتني. يا حشاش مهجتي كلمني، يا شقيق روحي. أخي، كسرت قلبي وزدتيني كربا فوق كربي، فبالله عليك إلا ما سكت وسكت. وويلاه يا ابن أمي، كيف أسكن وأسكت وأنت
وبرزنا النساء من الخدور ناشرات الشعور على الخدود لاطمات وللوجوه سافرات وبالعويل داعيات وبعد العز مذللات وإلى مصرعك مبادرات وحسينا وإماما وسيدا والشمر جالس على صدرك ومولغ سيفه على نحرك قابض على شيبتك بيده ذابح لك بمهنده قد سكنت حواسك وخفيت أنفاسك ورفع على القناة رأسك وحسينا وشهيدا وإماما. كل يشري لأجل مسمى.